السلام عليكم، كي دايرين؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم مره اخرى في القناه ديالي، ورمضانكم مبارك سعيد. جبت لكم عاوتاني وصفه رائعه محبوبه الجماهير، شكون اللي ما كيبغيهاش، الكبير والصغير. لي بات في الفران بلا صوص بيشاميل، شي حاجه روعه. ما نطولش عليكم، دوزو المقادير. عندي هنايا 2 معالق ديال الثومه محكوكين، درتهم في 2 معالق كبار ديال الزيت البلديه، وغادي نشحرهم مزيان. ما غاديش نخليهم يعني حتى يتحمروا، غير الجهد اللي غادي تشحر فيه هذيك الثومه شويه. ومن بعد غنضيف عليهم لي طوماط سوريز اولا مطيشه الصغيره، يعني كتخلي واحد المذاق مختلف على مطيشه الكبيره. وحتى بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال الحموضه، فراه هذا بديل يعني احسن. ما كتكونش هي حامضه بزاف، يعني كتكون فيها واحد شويه المذاق ديال الحلاوه، ما تتكونش حامضه بزاف، يعني ما تتكونش حامضه. وغادي نخليها بحال هكا، غنبقى نشحر فيها غير واحد شويه حتى تدخلها يعني الزيت، وهذيك الطوماطه تخلط معاها. ومن بعد غادي نغطيها ونخليها حتى كنطيب شويه على خاطرها، يعني يبدا يدخلها داك الصهد، وغتبدا تطلق لها الصوص ديالها. هنايا كيف ما شفتوا عريت عليها وبديت كنمعكها بحال هكا، يعني باش تتمعس شويه وتطلق هذيك لاصوص مزيان. بهذه الطريقه كيف ما شفتوا، يعني كناخذوا شي فرشيطه ولا شي معلقه اللي نقدر نبقى نعسف عليها بحال هكا، ونبقى حتى وكان يعني نحس بلي راه ما بقاوش عندي شي حبيبات يعني اللي صحاح. ومن بعد غادي نبدا نزيد التوابل اللي عندي هنايا تقريبا معلقه صغيره ديال الملحه. انا راه درت نص كيلو تقريبا ديال لي طوماط سوريز، فانا بغيت لي طوماط يكونوا غالبين شويه. زدت عليهم معلقه صغيره كيف ما قلنا ديال الملحه، معلقه كبيره ديال التحميره اولا البابريكا، وزدت عليهم يعني نص معلقه صغيره ديال البزار، وزدت عليهم هنايا المعدنوس. يعني شحال ما كثرتو تيعطيكم واحد المذاق زوين، وحتى اللون تيكون واحد اللون زوين. هكا تيكونوا مخلطين عندنا الالوان، يعني شويه د الاحمر مع شويه د الخضر ديال المعدنوس. وإلا كان عندكم الحباق اولا الريحان حتى هو يمكن لكم تزيدوه، اللي ما كيبغيش ماشي مشكل، يعني ديروا داكشي اللي كترتاحوا فيه. ندوزو نحضروا لاصوص بيشاميل. عندنا هنايا خديت كاسرونه، درت فيها 2 معالق ديال الزبده وخليتهم حتى دابوا. من بعد زدت فيهم يعني شويه ديال الملحه مع شويه ديال البزار، ودرت فيهم 2 معالق ديال الدقيق، وغادي نخلط مزيان يعني حتى نحس بلي ما بقاش عندي يعني الدقيق غير بوحدو. كلشي داك الدقيق اللي عندي يعني يعني تمتزج ليا مع الزبده. ومن بعد غادي نضيف الحليب وغنبدا نحرك. هنايا فين كتكون عندنا شويه الخدمه، غنبقاو نحركو مزيان يعني حتى ما يبقاوش عندنا الطروفه ديال الدقيق. واحد شويه غتبدا تقال لينا، ومن بعد ديك الساعات غادي تكون واجده باش نستعملوها. هنايا كيف ما تشوفوا خديت لي بات يعني اللي سلقتهم من قبل وخليتهم يعني حتى تسقطروا يعني من الماء. زدت عليهم هذيك لاصوص اللي عندي، وغادي نبدا نخلط بحال هكا يعني كيف ما تشوفوا، حتى وكان يعني كاع ديك لاصوص تدخل ليا كامله في ديك لي بات كاملين اللي عندي. انا هنايا استعملت هذا الشكل ديال لي بات، نتوما تقدروا تستعملوا اي شكل اللي عندكم. وبالنسبه للمده ديال الطهي ديالهم راه يعني كتكون في الباكيه اللي خديتوها فيها، يعني كيكون على حسب النوع ديال لي بات، كيبدا تقريبا من 5 دقائق حتى ل 12 دقيقه. انا هذه شدات لي تقريبا 11 دقيقه ولا نقول 10 دقائق حتى ل 11 دقيقه باش يوجدوا، ما يكونوش معجنين بزاف، يعني تبقى شويه واقفه باش تجيكم مزيانه. وبالنسبه للسليق يعني راه كنديروا ماء غليان وكنزيدوا عليه شويه ديال الملح فقط، ومن بعد كنسلقوهم عادي. انايا هنايا عندي زدت الجبن ديال الموتزاريلا تقريبا 100 غرام. الا ما كانش متوفر يعني ماشي شي حاجه ضروريه، غير باش يعطيكم ديك التعليكه، يعني منين تبداو تهزوا لي بات ديالكم تتحسوا بهم مسلكين او لا تيتعلكوا، فهداك تيجي واحد المنظر زوين. وغنستمر يعني حتى نحس بلي راه هذاك الجبن بدا تيذوب مع السخونيه ديال لي بات وهذيك لاصوص حتى هي بدات كتدخل في دوك لي بات كاملين اللي عندي. من بعد غادي نضيف 2 معالق تقريبا ديال الطون، يعني ديال الزيت، تقدروا تضيفوا اكثر.
وغنستمر يعني في التحريك يعني حتى وكان نحس بلي راه هذاك الطون حتى هو يعني ممتزج مزيان. غنبقى بحال هكا يعني. هاد الوجبه هادي راه كتجي يعني بواحد المذاق رائع، تقدروا تقدموها في الغداء ولا في العشاء. فعلاش لا يعني نديروا شي حاجه اللي مختلفه شويه، وربما تكون اسهل شويه من الوجبات اللي موالفين كنحضروا. بالنسبه لي انا هنايا خديت المول اللي غادي ندخل الفران، فغادي ندير فيه هذيك الكميه ديال لي بات اللي عندي كيف ما تتشوفوا. ومن بعد غادي يعني من بعد ما كنسرحها كامله في المول، غادي نبدا نضيف عليها لاصوص بيشاميل من الفوق. فيعني كتجي واحد الطبقه من الفوق ديالها. نتوما تقدروا ديروا جوج طبقات، يعني تقدروا ديروا طبقه ديال لي بات وطبقه ديال لاصوص، وتعاودوا ديروا لي بات عاد من بعد ديروا لاصوص بيشاميل من الفوق. فانا هنا درت غير طبقه واحده، يعني جاتني كافيه. غادي نبقى يعني حتى نكمل هذيك الكميه ديال لاصوص اللي عندي. غنبقى نسرحها يعني فوق المول، يعني فوق هذوك لي بات ديالي، حتى وكان يعني نحس بلي راه يعني تغطاو كاملين، باش هكا ملي تتحمر يعني تيجي لون واحد فيهم يعني كاملين. ومن بعد غادي ندخلهم في الفران اللي غنكون شعلت عليهم بطبيعه الحال الفوق والتحت. غادي نحس بهم يعني غير تحمروا شويه وغادي نخرجهم. فيعني كل شيء طايب، غادي نتسناو حنايا غير داك اللون مذهب ودوك لي باتي يتجمعوا شويه. وكيف ما تتشوفوا يعني الطبق ديالي ها هو وجد. خرجته من الفران بهذا اللون هذا تيبان مذهب. جا شي حاجه رائعه يعني المذاق ما نعاودش لكم. غيحماقوا عليه وليداتكم. تعرفوا انا الوليدات الصغار عزيزين عليهم لي بات، فعلاش لا ما نقدموهمش ليهم يعني بشكل مختلف. مره ما كاين حتى شي مشكل. فشوفوا معايا كيفاش كيجي يعني بداك الجبن، كيفاش كتجي ديك التعليكه هكاك يعني كتشهي. وتنشكركم بزاف على المتابعه. الفيديو ديالي راه سالات. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون عجبتكم، وتنتمنى انني نكون فدتكم ولو غير بفكره. وتنتمنى بطبيعه الحال انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا الجر يعني عفوا الزر ديال الجرس، وتبارطاجيو لا فيديو مع الناس باش تهم الفائده.